في الفيديو اللي فات شرحنا امتى الزوج يقدر يوجه انذار بالطاعة، لكن السؤال المهم هل الزوجة تقدر تعترض على الانذار ده؟ القانون قال ان الزوجة ليها حق الاعتراض لكن في خلال 30 يوم من تاريخ استلام الانذار، والاعتراض بيكون بدعوى امام المحكمة ولازم يكون لاسباب قوية. المسكن بيكون غير صالح او غير امن او وجود اشخاص ممكن يضروها او افعال من الزوج تمنع استمرار الحياة الزوجية. لكن لو الزوجة ما اعترضتش في الميعاد، هل النتيجة القانونية هتكون خطيرة ولا لا؟ ده اللي هنشرحه في الفيديو الجاي.